إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يؤسفني ويحزنني أن يكون الموضوع النهاردة بالشكل ده، ويكون الكلام عن موضوع زي ده. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من أكتر من 1400 سنة تنبأ باللي بيحصل اليومين دول. تنبأ وقال إن من أمارات الساعة كثرة الهرج، كثرة القتل، وأن تلد الأمة ربتها. لما سئل العلماء عن معنى كلمة أن تلد الأمة ربتها، يعني تعلي صوتها على أمها أو تأمرها وتنهاها. ما كانش حد يتخيل إن الأمور توصل إن البنت تقتل أمها. للأسف الشديد حادثة حصلت في بورسعيد في مصر، بنت قتلت أمها. الأم ست فاضلة بآراء الجميع وكل الكلام عنها إنها ست محترمة وشغالة وشقيانة على أولادها. رجعت لقت بنتها مع ولد جارهم صغير 14 سنة والبنت 20 سنة. فأول ما الأم دخلت اتلموا عليها هما الاتنين وضربوها. فسبحان الله قبل ما تموت قالت لهم سيبونا تشاهد. فاتشاهدت مرة واتنين وتلاتة، فراحت البنت قالت كفاية كده وراحوا ضربينها. والبنت من جبروتها سخنت مية سخنة مغلية وحطتها على أمها عشان تتأكد إذا كانت ميتة ولا عايشة. ما بحبش أتكلم في الحاجات دي لأنها بتتعبني جدا، ولكن للأسف هنفتح أي وسيلة من وسائل التواصل الاجتماعي هنلاقي الكلام عن الموضوع ده. للأسف ده حقيقة وده حالنا، وده اللي النبي صلى الله عليه وسلم تنبأ بيه عشان نقول صدقت يا حبيبي يا رسول الله. بعد أكتر من 1400 سنة اللي النبي صلى الله عليه وسلم تنبأ بيه بالظبط بيحصل دلوقتي. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أن من علامات الساعة البنت تأمر والدتها وتنهاها. قال الشيخ صالح الفوزان حفظه الله، قال بعض علماء التفسير في قول النبي صلى الله عليه وسلم في أمارات الساعة أن تلد الأمة ربتها، أنه يكثر العقوق في آخر الزمان حتى تصبح البنت كأنها سيدة على والدتها تأمرها وتنهاها. للأسف الموضوع بقى أبشع وأصعب من كده كتير، وحسبنا الله ونعم الوكيل. يقول الله تعالى في كتابه الكريم: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم. أنا كلامي النهاردة مش عشان حادثة فردية حصلت. القتل من أول ما ربنا خلق الأرض وحط عليها أبناء آدم وبدأ يحصل القتل، فدي سنة الله في خلقه. ولكن السوء بدأ ينتشر، الفواحش بدأت تكتر للأسف الشديد، والناس لاهية، وده كله من أمارات الساعة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده ليأتين على الناس زمان لا يدري القاتل في أي شيء قتل ولا يدري المقتول في أي شيء قتل، وحسبنا الله ونعم الوكيل. عشان نصدق النبي صلى الله عليه وسلم ونقول صدقت يا حبيبي يا رسول الله، الأيام عمالة تأكد صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن بين يدي الساعة الهرج. قالوا: وما الهرج يا رسول الله؟ قال: القتل. إنه ليس بقتلكم المشركين ولكن قتل بعضكم بعضا، حتى يقتل الرجل جاره ويقتل أخاه ويقتل عمه ويقتل ابن عمه. قلنا: أو معنا عقولنا يومئذ؟ قال: إنه لتنزع عقول أهل ذاك الزمان ويخلف له هباء من الناس يحسب أكثرهم أنهم على شيء وليسوا على شيء، وحسبنا الله ونعم الوكيل. هو ده حالنا بالظبط. وفي حديث تاني عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال: يتقارب الزمان وينقص العمل ويلقى الشح وتظهر الفتن ويكثر الهرج. يتقارب الزمان، احنا النهاردة الأسبوع كأنه يوم، والشهر كأنه أسبوع، والسنة كأنها شهر. عاد رمضان بيجي ما عدناش بنحس بيه. وينقص العمل، الناس بتتكلم كتير قوي
وبتعمل قليل، ما عادش خير، ما عادش اجتهاد، ما عادش صنعة في العمل، ما عادش خير، يعني قل الخير عشان نقول صدقت يا حبيبي يا رسول الله. ويلقى الشح، الغني بقى بيستخسر في الفقير، الناس بقت عندها شح، وربنا سبحانه وتعالى قال ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. وتظهر الفتن، في أكتر من كده فتن، في أكتر من كده إن المثليين ينتشروا بالطريقة دي، وحكومات وشعوب بتناصرهم. النهاردة بقى في بجاحة علني، ما عادش حد بيستحي من الغلط، ما عادش حد بيستحي من أعماله السيئة، ويكثر الهرج. قالوا يا رسول الله وما الهرج؟ قال القتل القتل. ده اللي بيحصل دلوقتي، ده اللي احنا فيه. في أبشع من إن البنت تقتل أمها؟ يعني الواحد مش عارف يعيش من غير أمه. يعني أمي ماتت من سنين وأنا كبيرة وعندي عمر كبير، وحاسة إن أنا يتيمة، وكل ما يمر عمر على موتها أحس إن أنا اتيتمت أكتر. إزاي دي يهون عليها تقتل أمها؟ قال إيه خافت من الفضيحة؟ ده الأم هي اللي بتستر على بنتها، ده أمك تخاف على فضيحتك أكتر ما أنت تخافي على نفسك. طب ولما خفت من الفضيحة ما خفتش من الذنب؟ ما خفتش من ربنا؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. أنا كلامي للبنات كلها، يا جماعة غلط بيجيب غلط، ومصيبة بتجيب مصيبة. اتقوا الله، امشوا عدل، ربنا يكفيكوا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. احنا بقينا في زمن مليان بالفتن، مليان بالفتن. الفتن بقت كقطع الليل المظلمة، الموبايلات والتلفزيونات وانتشار الموبقات والسوء. سبحان الله، من أمارات الساعة انتشار الجهل وكثرة القتل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن بين يدي الساعة أيام يرفع فيها العلم وينزل فيها الجهل ويكثر فيها الهرج، والهرج زي ما قلنا هو القتل. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تظهر الفتن ويكثر الكذب وتتقارب الأسواق ويتقارب الزمان ويكثر الهرج. قلت وما الهرج؟ قال القتل. فسبحان الله الموضوع انتشر بشكل سيء، بشكل مرعب. وسبحان الله الأم دي، يعني أنا مش عارفة، آخر كلام الأم منزلاه على الفيس يعني في عيد ميلاد بنتها، بتقول لها حبيبتي وصاحبتي وبنتي ونور عيني، أنا مهما قلت عنك مش هكفيكي كلام، يا أغلى عليا من نفسي، يا أجمل نور، كل سنة وانت طيبة، يا أول نور لعيني، ربنا يسعدك يا رب ويهنيكي ويحفظك يا رب. شوفوا دي الأم اللي كانت بتقول الكلام ده لبنتها، وفي الآخر بنتها قدرت تمسك سكينة ولا شاكوش ولا حاجة وتقتل أمها. أمها بقت تقول لها سيبيني أقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، استكترت عليها الشهادة وقتلتها. والله يا جماعة أنا مش لاقية كلام أقوله، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب. الموضوع بقى سيء جدا وصعب جدا، ليس لها من دون الله كاشفة، الوضع ليس له من دون الله كاشفة. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب. أنا بقى عندي حالة رعب على نفسنا وعلى بناتنا، بقى عندي إحساس إن خلاص القيامة قربت. أنا بقيت مرعوبة، بقيت خايفة من كل اللي بيحصل حوالينا، ومن كتر السوء ما انتشر. يعني سبحان الله في حديث قدسي ربنا سبحانه وتعالى بيقول إني لأهم بأهل الأرض عذابا. ربنا بيوشك ينزل العذاب على الأرض كلها بسبب كثرة الفتن. يا جماعة احنا تكتل علينا ذنوب الأمم كلها. الأمة اللي كانت بتزني عندنا الزنا انتشر، الأمة اللي كانت بتشرب الخمر عندنا الخمر منتشر، الأمة اللي كانت بتقتل عندنا القتل، الأمة اللي كانت بتقطع الطريق وتسرق أموال الناس، الكبار هم اللي بيسرقوا وبياخدوا اللي مش لهم وبياخدوا أموال الناس. كثر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. الموضوع بقى مفزع ومرعب، كل الذنوب تكثرت علينا، ما عادش في حياة، ما عادش في أدب، ما عادش في خلق، ما عادش في دين، ما عادش في رحمة، ما عادش في إنسانية. الأب بيقتل بنته، والبنت بتقتل أمها، والأم بتقتل أولادها، والأب بيقتل أولاده. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إنا نسألك أن ترفع البلاء عن أمة حبيبك المصطفى يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. وحسبنا الله ونعم الوكيل.